المغاربة اجمل ما فينا حنا هو ان المغاربة راه ما كاينش خوتنا، حنا بوحدنا. اهم شيء عندنا حنا اللي زوين، ما كنتنرفاو ما كنتقلقوا ما والو، هو ال rendez-vous marocain، احسن rendez-vous. وحاجه وحده عندنا زوينة هو الحلوف، احسن حلوف هو الحلوف المغربي. دابا فرنسا الا بغى يحلف تيقول لك je jure sur la tête de ma mère، زعما قفرها. ميريكاني تيقول لك I swear by God، ما كتبردلكش القلب. ماشي بحال بغيت ليا مصيبة، بغيت نبات ما نصبح، كي غدير الترجمة que je dors la nuit le lendemain je suis plus là، ما تجيش. الحلوف ديالنا زوين. كاين دابا اللي كيحلف بلا ما تسولو، كيقول غادي تقول له شحال في الساعة الله يخليك، تيقول لك الله يعطيني كسيده ما عندي. اخو شكون اللي قال لك حلف؟ ولكن كيبغي يقول لك زعما راه ما عنديش، ما ضرب راسك مع الحيط. وحاجه زوينة حنا فينا المغاربة هو في العالم كله كتلقى ان الناس ديال السوسيولوجيا وعلم الاجتماع مقسمين المجتمع لثلاثة ديال الاقسام، كاين A و B و C. يعني A à l'aise، B بين وبين، C ça va. الا حنا عندنا à l'aise وعندنا ماشي C، عندنا D. دبر على اخوك، ديني معاك شي درهم الله يعفو عليك، داويني يا اخويا لله. دينا معاك. وقتاش كيبان لكم هذا الفرق؟ هذا الفرق وقتاش كيبان لنا؟ كيبان لنا في هاد الوقيته ديال البحر. دابا مثلا في دوك الدار البيضاء عندنا تيبانوا دوك المرفحين اللي لاباس عليهم، حيت كاين الفوق وكاين لتحت الوسط كاين ال courant d'air. كاين دوك اللي بخير لاباس عليه، كتلقاه كيفيق الصباح هو ومرتو غيمشي la piscine، و la piscine كتلقى السميات، كتلقى تايتي، تروبيكانا، ودوك اللي مساكن مقردين كتلقى عنده عين دياب عين السبع كيخلعوا، كدير ناقص كاع. كتلقاه تينوض الصباح هو زويون، مرتو تا هي لابسه غير سريبيتها بحال هيفاء، نص مترو ديال التوب، نص مترو ديال التوب، وعندو وليد صغير والد واحد، كتلقاه لاباس عليه ومستقلم في الدراري. شو تبارك الله الفقراء كتلقاه هو والدراري، والد 7 8 الحالة المدنية الاولى الثانية الثالثة. كتلقاه تيهود هو وياه كيمشي للكراج ما كيتمحل ما والو، كيدير بيو بيو كيتحلوا الروايد 4، كيركب هو ومراتو كيوصلوا la piscine بخير وعلى خير. كيوصل la piscine تيحل الكابين ديالو كيلبس كيلوط صغيور بحال سوبرمان، كتلقاه فريكس الكرش ما عندوش. عندك يحسب لكم اللي مرفح راه هو اللي عنده الكرش، الكرش راه عادي المرقه والخبز فوق المزرعة بحال خوكم. شو تبارك الله قداش وليت انا، surtout هاد اليومين اللي جيت لقلبي تبارك الله مع الحم الجمل، عرفتي كي وليت ولا شي جناب عاد زادوا على البارح تبارك الله. كتلقاهم بخير وعلى خير، كيجي تيجلس في جنب البحر مع راس جنب la piscine بخير وعلى. شكون هذا اللي كيدوي؟ تدوي انت ولا ندوي انا؟ واحد فينا. كيجي تيجلس قدام la piscine بخير وعلى خير هو وليداتو ومراتو داكشي، الشميشه كضرب فيه، مرتو حتى هي كتلقاها كلها لابسه خويط كتسارى بحال السقيطه ديال الحد. وخوتنا كيطلعوا عليهم من الفوق، وحكوا الشتا ما كتصبش مقوده اخويا، التريكه ناقصه. كيوقف قدام la piscine، ال garçon كيجيب لهم الماكلة حتى لعندهم. انا لينا خوتنا اللي مساكن ما عندهم صحاب الدي، صحاب الدي كيبغي يمشي للبحر كتلقى سيمانه وهو كيتقدى. هذا اللي كتعرف فيه سرية فوق سرية. هذه السرديله كدير هكا. كانت الوالدة عندنا وكتبقى تعمر بالقزبر والثوم والمعدوس وكتلوح شوية ديال الخرقوم الفوق باش تبان بحال ال crevettes royales. كتلقاهم كيتقداو كيجيب داك الشيء عنده 7 ديال الدراري وهاز بشحال. المراة كتقلي هو شاد بشحال، بعد الله رجع الله بشحال، والدراري بغا يتحوتي بغا يتحوتي دابا رجع الله. الليل كامل هو مستد دوك هذوك خايف الدراري ينوضوا للخبز وينوضوا لداك الشيء مخيط داك الشيء في الصباح كيمشيو كيطلعوا ما عندهم لا طوموبيل لا والو، كيمشيو للطوبيس والطوبيس ناري. انا هاد الايامات بيني وبينكم مشيت لفرنسا والله العظيم. مرة كتجي شي خليه. ولكن اللي عجبني في هذوك الناس، ما عرفتش اخويا، هذوك الناس les ingénieurs ديالهم كيصوبوا الطوبيس مع التروطوار مكان، كتوقف في البلاكه الطوبيس كيجي الباب كيتحل بوحدو كيدير، كتلقى راسك طلعتي بوحدك. Tu inspires هنا، tu expires. حنا الطوبيس تا غادي هو غادي ما كيوقفش، كطلع كيبدا يتسدو عليك البيبان، سودو سودو سودو. وديك اللي كيقول الطوبيس لهيه كيديروها الناس وسط الطوبيس، وكتلقى لك داك الشيفور مسكين، هذاك الشيفور عينيه حولين ضبابه، مرة كيخرج راسو من الشرجم الا وقف مشى فيها. وراه كتلقى لك مسكين مع 7 ديال الدراري طالع فوق الطوبيس وداير الفلوس غا هنا، كيوصل عند الخلاصي تيقول ليه ها الله خذها 4 باقا هنا ها، والدري فاضحو بغا يتحوتي دابا عطاها ليا في الطوبيس. كيوصلوا للبحر ما عندهم لا parasol لا والو، المراة كتحيد جلابيتها ويديروا 2 قصبات ويجلسوا تحت منهم، وكيبقاو تابعين الضغط كيوصلوا للشاطئ. شوية تيبدا دوك الناس المرفحين تبارك الله اللي لاباس عليهم، وكاينين بزاف، ولكن بزاف بالنسبة لمن كتلقى 2 عندهم تيغرات ديال هاد القوم كله اللي كاين هنا، ما عرفتش علاش. ما قاسمينش معنا مزيان، شي كياكل وشي بلاش، ولكن الحمد لله واخا بقاك ناشطين. واللي زوين هو انه كتلقاهم كيجلسوا، كيجي ال garçon حتى لعندهم، المراة كتاخذ une salade، الدري كياخذ مني، البوتاوه تياخذ هذا بخير وعلى خير، تياكلوا كيشبعوا. الاخرين ملي كتوصل وقت الماكلة كيدير لهم دواره، اللي في الدواره ياكل السمطه، كيبدا يفرق الخبز، خبزه لواحد، سرديله لواحد، والمناضه ما كاينش الكيسان، كتلقاه كيشرب وكيجبد لي خوه من فمو، كتلقى هنايا الدبان شاد الخبز والمناضه كيضرب مع الدبانه بوحدو. شوية كتشوف دوك اللي لاباس عليهم اللي كيبغي يعوم في la piscine بحال ما عرفت منين غيتلاح، كيقول لها chérie regarde-moi je vais plonger، وهي باركه vas-y vas-y vas-y، كيتلاح. وملي كيتلاح تيبان لك دار ما كيدير لا تشاش لا والو، تيوصل للجهة الاخرى وتيدير شعرو راق، كتبان لك واحد النقيطه جاية كضرب المراة هنا كتقول لي حميد سرتيني يعطيك الدل. شوف الكلام شحال زوين. الاخرين ملي كيبغيو ينوضوا يعوموا فضيحة، كتلقى الراجل شاري دوك المايوات ديال 120، دوك البيضين تعقلوا عليهم اللي كيمشي لهم لاستيك، ومع كتلقى 15 يوم هو لابس وما حيدوش، كيوليو فيه 2 الالوان، الصفر القدام والقهوي اللور، منين جا الله اعلم. كيشدوا ولادو تيقول لهم يلاه نعوموا يلاه نعوموا يلاه نعوموا. وحتى تبارك الله عليك، وحتى physiquement دابا دوك المرفحين حتى الزغب كتلقاه شوية عنده هنايا، وكتلقى الاخر مسكين بكثرة التماره كتلقى الزغب نايض فين ما كان، شوية هنا شوية هنا شوية، كله واكل العصا. وملي كيبغي يعوم كيشد ولادو ب7 وكيتم غادي بحال غيتحارب طريق بن زياد، لما تجي تقول لهم يلاه لا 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 هذاك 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 براف. وملي كيدخل وسط الماء داك المايو كيتلوى مزيان، والمراة كتغوت والباقي يا تشنو يا تا تغطى الدري وكيتم غادي يهرب ديالو. كيوصل للدار ديالو كيعوم الدوش سخون وكيتكا، وخونا مسكين كتلقاه هربان عليه الطوبيس هو ولادو مع 8، كيوصلوا عرقانين وعينيه كلهم حمرين بالرمله، كيلقى الماء مقطوع، شو السقوعيه كي دايرة. وكتجي المراة وكتبدا تتحيد ليه الشوك من رجلو، وكتقول له شتي يا حبيبه حنا واخا ما عندنا شيء الحمد لله ونشكروه. شو هاد المراة شحال زوينة. والغد كيتلاقى مع صاحبو تيقول ليه وبدرا وكي داز نهار الحد وبخير والحمد لله، و surtout رانا معروض السيمانة الجاية نقول ميم حلو. احلى حاجة عندنا حنا في المغرب. هو ان المغنيات ديالنا شفتوهم naturelles، ماشي بحال دوك المغنيات اللي كيجيبوا من الخارج، كتلقى زايدة نص كيلو ديال اللحم هنا و3 كيلو هنا ونافخه القنانف، ما كتبقى تعرف شكون هي. اجمل ما عندنا هو الفنانة المغاربة ديالنا، لهذا كاملين غادي نعيشوا واحد اللحظة مع جميع الفنانين والفنانات المغاربة ديالنا. لانني ملي كنت كنهضر مع مدير المهرجان قال لي هو والسي الطيبي، قال لي السي الناصري حنا ما كرهناش نجيبوا الفنانة ديال المغرب كلهم لهاد المهرجان ديال كلميم، لان جمهورنا جمهور ذواق. قلت له عرفتي اش غدير؟ انا غنجيبهم بالطريقة ديالي وغادي نغني مع الجمهور ديال كلميم. قال لي واخا. اذا غادي نعيشوا واحد اللحظة مع مدرسه الفنانين والفنانات المغاربة ملي كانوا باقيين صغار، عبد الهادي بالخياط، عبد الوهاب التكالي، فتح الله المغاري، ولكن غتعاونوا معايا، متفقين؟ دخل الاستاذ عبد البي الجراري، تعقلوا على الاستاذ عبد البي الجراري، كان كيعطي 5 نقاط للدريات و2 نقاط للدراري. دخل الاستاذ عبد البي الجراري للقسم، لقى صداع في القسم، بانت لي نعيمه سامح مسكينه مطيحين المسمين وكيشموا لها البصله. مني فقت قال لها بنيتي نعيمه مالك ياك لاباس؟ وهي تقول له عذروني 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 انا مسكونة ممتي مجنونة. عرفناك بنيتي مسكونة وكيطيحوك المسلمين، انما شكون اللي دوا معاك وشكون اللي قلقك؟ وهي تقول لي راه ضربني بعبد الهادي بالخياط. هو وين عبد الهادي بالخياط؟ كتعرفوه ديما محزم، العام اللي جا كيلقاه تيغلط من هنا ومن هنا. قال لي لا عندك استاذ والله ما دويت معاه بالله، وشوف انا فين وهي فين، يبان لك الفرق يا مسكين. شوف انا فين هي. شي نهار يسرق الميكرو. وعبد الهادي بالخياط هو الوحيد اللي يقدر يغني في كلميم وفي العيون في دقه واحدة. كيقول لك قلت لك هو في العيون انا كنبغيك انا، ويرجع لكلميم كنبغيك انا، تحط لي زربيه صبنا. قال لي اجي لهاد الشيء مد يديك، ايوا غير قال له مد يديك هو يبدا تيقول وعلاش علاش نمد يديا نمد يديا وانا ما درت والو. ما بغيتيش تمد يديك على خاطرك واخا عبد الجبار نوزير، انا عم مولاي ياك ما بغيتش ندخل هزو نفتح انا موجود. بالقاص نعم مولاي حتى انا موجود، بارك الله فيك يا خالي. غادي نعصر لي في عيني الحمد ولا تقاضى الحمد ديروا لي خير. بن ابراهيم نعم اش بغيت نردوا لكم ولا نردوا لكم في ديريني؟ اقول لك ندوز لي المصلح لا هادفة. حمادي عمور امك ياك ما بغيتي نطيح عليه ما المحجوب الراجي، نعم سيدي انا موجود في جميع الوجود، سمعني. نوضو حملوه، يلا بغاو يحملوه هو يبدا تيقول، نوضو بغاو يحملوه هو يبدا تيقول عباد الله فيدوني سمعوا كلامي وغيتوني، الاستاذ علاش لمتوني راه بغا يحملني. ايوا بقى في قال لي سير بلاصتك وما باقيش يتعاود. قال لهم الان كيخصنا نبداو الدرس ديالنا، بركة من التفليه بركة من اللعب. يلا بغى يبدا الدرس ديالو ويبدو عزه جلال. تعقلوا على عزه جلال؟ ضربني بالقلم يا بنيتي يا عزيزه، واش الغنى بالمصريه والهضره بالمصريه نسيتي راسك راكي مكناسيه؟ قالت له ضربني عبد الله التكالي. قال لي علاش؟ قالت له حيت البارح ما كانش عندنا القراية وكان عندنا نص نهار خاوي، وقال لي يلا بنا نتقابل سوا في الشمس والنور وين. يا خويا هاد المصريين كتغني تحت بوحدو كيمشي، كتلقى المراة جايبه الطاجين وجاية اشهد ان لا اله الا الله راه غيطيح الطاجين. قال لي قالت له مني ما بغيتش هو يضربني وهرس لي نضاضري وانا ما كنشوف والو. السي عبد الله التكالي، السي عبد الله التكالي شكون بغيت تكون انت في ملك الله اللي يلاه خرجي معاه ولا تهرس لها نضاضرها؟ هو نوض عبد الله التكالي وقاد الخويتمات ديالو وقاد شعرو. هذاك السيد كاع ما بغى يكبر، من نهار عقلنا عليه وقد دكان داير بحال شي plante artificielle. قال له شكون انت؟ ويقول له بغيتي تعرف شكون انا؟ قال له شكون انت؟ ويقول له ما انا الا بشر عندي قلب ونظر، وانت قلت ما تبقاش تحب فيا، تقول له حتى كلمة. ما كتعرفوش كيغني ولا كيتحير، ولا بغى يقرينا التاريخ من هنا. وفين افلاطون ومول الزيتون. انا عيت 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 ما نصبر، بعد انا عيت ما نصبر. ايوا الاستاذ قال لهم الله يخليكم خلينا نبداو الدرس ديالنا، بركة من التفليه بركة اللعب. هو لو فتح الله المغارب بقى كيغوت بغى يتخبزي، جاب معاه خبيز باش ياكلوه في الاستراحة خونوه ليه. علاش هادشي؟ بالك هو يقول له وفينك الخبيز فينك، فين كنت انت وفينك، كرشي ومصرني هاو ما عندي غير انت. مالك فتح الله؟ خونوا لي خبز يا استاذ. شكون اللي خون لك خبزك؟ هو يتلافت ما بان له ابراهيم العالمي في واحد القنت، وبان له الحياني، قال لي راه الحياني تشارك ثانية في نص كوميره وكان بوحدو. هو ينوض الحياني الله يرحمه كتعرفوه مؤدب، وقال له يا سيدي انا حر انا حر انا حر. والله الا راكم ذواقه بالله، ملي حافظين هاد الاغاني راكم مجهدين، تبارك الله عليكم. واو واو والله الا ذواقه. الاستاذ قال له سير بلاصتك. وفتح الله المغرب بقى كيغوت بغا يدخل خبز يعطيوني خبز، نوض صداع في القسم. قال له الاستاذ خرج انت مطرود، مع وليد كاسول وما باغيش يقرا، غير قال لي انت مطرود هو يفرح وبدا كيقول الله على راحة الله، الله على راحة الله، الله على راحة وما بقاش البالغ. والله الا مجهدين بالله. ايوا ايوا يلا بغا يبدا الدرس ديالو ثاني. هو يبان له المدير قال له السي المدير السي فتح اجي تشوف التلاميذ راه حتى شي واحد ما بغى يقرا. هو يتم جاي فتح الله يرحمه جاي مع واحد البريق ديالاتي وتيقول هادي ها، يلا هادي غنشوفكم واش في يديكم ولا لا. هاني هاني يلي ناداني مشتاق نرجع تاني، هاني. والله الا واعرين، اللي عرفتوا هادي مجهدين. الاستاذ تقلق قال لهم شوف انا غادي نقريكم بيدي، واللي ما قرا شيء انا اللي غنتفاهم معاه. دابا اللي قلتها انا غتقولوها انتم متفقين؟ يلا كلشي معايا. الف عيني، باء، جيم، حاء. دابا غنديروها بالموسيقى، يلا كلشي معايا. الف باء جيم حاء، الف باء جيم حاء، ألف باء جيم حاء، ألف باء جيم حاء. يا سلام، إيه واش بغينا أكثر من هادشي؟ ما كنقول لك الناس ديال قلميم راه كلشي قاري كلشي بخير تبارك الله عليكم والله يحفظكم، ما كاينش تخرجوا. الزين يلا يخليكم علينا. واحد القضية، واحد المسألة اللي خالعاني أنا، هو أن خصكم تردوا البال مع السوق، لأن القضية ديال المدونة راه قريبة تخرج، وهذاك الوزير الله يهديه وصافي. قال لك أسيدي، قال لك أسيدي اللي دار deuxième stationnement، استيفطوه بعام ديال الحبس. وكاع غنتشدوا، راه حنا كنا deuxième stationnement. كاع اللي بغى الخدمة في مرتو يخليها في الطوموبيل ويمشي يعلم بها البوليس، قول لهم راه في ال deuxième stationnement، عام ما يشوفهاش. هاد السيد واش ضربو الله ولا بعقلو ولا؟ قال لك حكا الا مسيتي شي واحد في رجلو تا الطوموبيل تمشيو للفوريان، هاد الطوموبيل غتوتا فين تبات تحت من الرويضه، تخرج من الشاك ما كاين دير. لهذا حنا بما اننا تبارك الله وصلنا بها كنا مؤدبين وزوينين، ما نخليوش فين يدوي ولا يحط لنا المدونة، لاننا حنا مدونتنا فين؟ في عقلنا وفي قلبنا، لاننا حنا شعب فاهم وقافز وما محتاجين شيء للمدونه. واك عباد الله عتقوني، نسيبتي ومراتي حمقوني، هبلوني وسلسعوني والسبيطار صيفطوني. العجب اللي وكلوني هلك هركيل ومقدي على من عنده صحة الفيل. بعد ما كنت بعقلي وليت هبيل ديال عفص ناقي وريوكي تسين، كانت سميتي السي الجلالي ولات سميتي عميمي جلون، غادي في الزناقي وفمي محلول. لكن انا هو السبب، انا هو السبب. كنت انا ومراتي عايشين حباب معاشرين في الحياة صحاب، حتى خرجت لينا ديك النسيبه من الجناب، بغيت لها شي غرقه في عين دياب ان شاء الله. راسها كالعرام وفمها ما يشبه الفام، مفاكم ومطوي كالبسطام، وعندها شي يدين كيهرسوا الرخام. بقات على مراتي لاله لطيفة، كانت ظريفة ولات تاكل من العينين وخفيفة، بقات عليها حتى عمرات. اويلي يا بنيتي يا عمرو ما شرا لك شي حاجة من نهار تزوجتي. يا شوفي تبارك الله لاله نبيلة شاري لها راجلها الفيلا والطوموبيله، والتفورمه كيغبات على الفاميله، والتيامه الهبيله مقابله غاد الجفاف والجميلة. يا نوضي المزيرين، وإلا ما قديتيش عليه الله يجعل البركة في السي الفقيه. غدا نمشيو 3 سيدي بنور عند الحاج قدور، شوية العطور وشوية البخور يولي بحال الموتور. وهكذا تحاموا عليا كاع الصبابط اللي في الدار وكلوهم ليا، وزادوا بالبنوات والشومبريرات اللي في الجوطيه حتى هبلوني وحمقوني وعلى الطريق ودروني. اشنا هو الحل وليدات كل ما يفيدوني. هذا واحد السيد جا لدارو بانت له العافية شاعله والبومبيه واقفين على ديك البومبيه. حنا بغينا نشكروا السلطات المحلية والناس ديال الامن والناس ديال الوقاية المدنية اللي صارين معنا هاد الليلة اللي تصفيقات حار عليهم، وكذلك الناس الخزنيه ديالنا تبارك الله عليهم تما تصفيقات حار عليهم. القوات المساعدة تبارك الله، القوات المساعدة قويين، انت ما كاين اللي يساعدك ترى كيضحك. جا القدار شعله فيها العافية، اش كيدير هو؟ كيخوي عليه الماء وتيدخل وسط العافية وتيخرج وما تيخرج معاه والو. النوبة الاولى النوبة الثانية، واحد خينا ويجي قال له واحد البوليسي جا سولو قال له يا صاحبي وكتدخل وسط العافية وكتدخل حتى للدار وما كتخرج معاك حتى واحد، ما عتقتي حتى واحد. قال لي لا راه حيت نسيبتي لداخل. قال لي ماك ما خرجتها؟ قال لي لا كندخل نقلبها.